Yo yo yo، واش الدراري، معكم ماريو في فيديو جديد. عندنا فيديو spécial هربان. مهم الشبيبة، خليكم مع ال intro. It's me, Mario! شحال ما درت لكم بحال هاد ال intro، ياك؟ المهم الدراري، عندنا واحد فيديو spécial غيكون هربان. الدراري، غندويو الدراري اليوم على شنو طاري في فليكس سيتي. علاش؟ اش طاري اليوم؟ غادي نقول لكم اش طاري. كلشي اللعابة فليكس سيتي اليوم، ال YouTubers، اما اللاعبين الاخرين بلا ما نذكروهم. نكون طالع في تيك توك ولا في يوتيوب، طلعوا ليا لاعبين كيمسحوا فليكس سيتي وتيدخلوا ال Grand RP ولا تيدخلوا ال Gangster Mirage. اغلبية ال YouTubers اللي معانا هنايا، اغلبية منهم حيدوا فليكس سيتي وداروا Gangster Mirage. بلا ما نذكر هذوك ال YouTubers، كل واحد والله يسهل عليه، ما قلنا مشكلة bro. ولكن باش تعيب فليكس سيتي يا brother، ما نسمحش لك في هاد اللعيبه، لان هي اللي بداتكم. باش نقولوا الهضرة هذه، هي اللي بداتكم. كون ما كانتش فليكس سيتي كاع ما تتعلم ال RP وكاع ما تصور فيديو كاع ما يطلع لك ال compte. ودابا نمشيو عند دوك اللي كيتفرجوا فيك فليكس سيتي، وما ما كنقصدش نسبكم ولا نهينكم، لكن هادشي اللي كاين. جانا كنلوح فيديوهات اخرين. كنا نلوح فيديو على فري فاير، تقدر تلوح فيديوهات على شي حاجة اخرى، ولكن bro ما تمشي تنزل فليكس سيتي، ما تنزلش بقى. ديما خلاها هي اللي الفوق، هي الاولى، عاد باش نمشيو لجيمات اخرين. game الاخر طلع بها ال chaîne، ولكن باش تسب ال game اللي بدات بها، اللي بديتي بها، ولا اول follow دوزت لك تما، راه جاتك من فليكس سيتي، كاع ما جاتك منهم هما. ومهم كنتمنى من الرسالة ديالي توصل، ماشي اي game تلاحت ناضيه. المهم عارف انا الجرافيك اللي عنده تما، اغلبية كيمشيو Gangstar Mirage ولا On Stage ولا سميتو، ولا نقدروا نقولوا شا ديك RP Grand. كيمشيو بزاف ديال الجيمات ديال RP، شحال من game باغيين يقصروا RP وكيقصروا مشكلة RP بواحد الجرافيك نقدر نقول لك عليه بحال مصايبينو بداك سميتو، مصايبينو ب AI. المهم عندهم واحد الجرافيك ناقص، عندهم اللاعب ديالهم اللي كيكون عندهم كيكون فيه كتف. ما كنقصدش انا اخوتي، ما يبقاش فيكم الحال. داك الكتف ديالهم عنده كتف طالع وكتف هابط ورجل طالعه ورجل هابطة ومحدور له لتحت، وهاز كيهز السلاح معنقو، كيهز السلاح معنقو. و هادي RP عندكم دابا، واش هي ال RP عندكم؟ شوفوا الشيء اللي كانت داك ال RP ديال القوانين وديال راه فليكس سيتي كاع ما game ديال ال RP، فليكس سيتي game ديال fight. الشيء اللي كنت كدير ديك الاشارة ديال الافلام وداك الشيء هي الواقع. كتدخل هو كيكسر 50 مليون واحد، حيد ليا من فم المغرب كامل كيقصرها. يلا نردو المغرب كامل كيقصرها، نردو المغرب كامل كيقصرها. يلا علاش بلاد واخا تجي تقول لهم تهضر، المشكلة غطيح في fight مع واحد، مع واحد داخل مع واحد الشراكة فليكس سيتي غيدي محنك ولا شي. لا المهم الهضرة اللي قلنا حنايا هي الجرافيك. نوري لكم الجرافيك ديالهم، نوري لكم والله شنو نوريكم. ماشي هو داك الجرافيك ديال الدراري اللي شاف الكومونتيرات قالوا واش هادشي بصح ولا الجرافيك ما عندهمش بحال هكا. انا كنحمل أو اهم حاجة عندي في ال game، انا بالنسبة لي ما نتوما تبقاو راسكم. المهم انا اهم حاجة عندي في ال game هي انها تكون فيها جرافيك زوين. داكشي اللي عزيز عليا فليكس سيتي. انا من نهار بديت فليكس سيتي وعندي histoire، يعني histoire اللي بغيتي ديرها انت اللي غديرها، ماشي RP اللي غدير. وحتى اللي بغيتي دير serveur RP ديالك راه تقدر كل نهار تدخل تبدل ليها، تزيد فيه الوقت، او RP serveur RP بقى معاك حياتك كاملة. تدخل فيه نشوف الدراري عشرانك تلوح لهم اليوم في واتساب انت خدام ب serveur RP حلاوه، تدخل RP وجرافيك ناضي، جرافيك ناضي. المهم هنا غيسالي الفيديو. المهم ما حاولنا نخسروا لتا واحد وبقينا مع كلشي مزيانين. المهم ديروا واحد like وابينو، نوصل واحد 300 abonnés الدراري، علاش لا؟ وهادشي اللي كاين الدراري، تهلاو، فيديو جاي نتلاقاو.